ايه ده بقى؟ اه ده حد نسى منديل في جيب البنطلون زي ما انا بعمل، وامي بتنسى تطلعه، فالهدوم كلها بتبقى مناديل كده. هتعمل ايه؟ جابت وايبس مناديل مبلله. تمام، نشغل الغساله على الشطف. ما تقوليش هتطلع من غير مناديل بقى، ما تهزريش معايا في الحاجات دي. يا بنت اللذينه، دي طلعت سليمه صافيه بوايبس بس. حركه جامده. انتوا مش بتقشر كده؟ امال ازاي حضرتك؟ قطعه من النص. بس ايه التوم ده؟ ما تقوليش تقشر كده بقى. يا ابن اللذينه. اه دي حله مصديه من تحت. جاب بقى ايه؟ اه حط شويه ملح على شويه بيكربوناتو او بيكنج صودا. بعد كده حط سائل غسيل اطباق. حط مناديل عليهم. بعد كده حط خل. استنى شويه. ايه ده؟ دي بقت جديده. ايه ده بقى؟ ده شمت ريحه وحشه في التلاجة. حطت شويه ورق شاي مع بيكنج صودا وشويه كحول مع خل، وحطيته في التلاجة. بيقول لك مش هيبقى فيه ريحه في التلاجة خالص. حلوه دي. ده ايه ده؟ جامده. دايما البناطيل بتاخد مساحه كبيره، هي حطيتها بالطول كلها كده وطالعه لبره. وبترص بقى عليها باقي الهدوم. شويه هتحط الدولاب كله. وفرت مساحه البناطيل. وبعد كده بقى هتطبق البناطيل كده وش اللي هي الطروف دي. يا بنت اللذينه، جامده الحركه دي. حلوه. ده طماطم حاطين عليها لزقه من فوق، هتفضل معانا طازه لمده اسبوعين. ايه ده؟ وده منديل مبلل. لفت عليه البصل، هيفضل طازه لمده نص شهر. وبرده نفس المنديل هنحطه على الموز، هيفضل لمده اسبوع من غير ما يسود. وده تقوم حاطط عليه ملح وورق شاي، هيفضل لمده 6 شهور طازه من غير ما ينبت. ده امي هتفرح بالمعلومات دي قوي.